ايوا السيوني هو صاحبي، mais تفضل لوداني اللندوني، تفضل. هانيا سلطان، كي داير؟ بخير؟ ربي يحفظك، بارك الله فيك، تفضل. شحال هادي ما طلعنا اللايفات، حيدنا تيك توك، ولكن رانا متبعينك في اليوتيوب. ربي يحفظك، الله يرحم والديك. وتحية ليك وتحية للاحرار، رانكم في صراع، رانكم قاتلين. وتحية للنفس الطويل. دخلت انا تقريبا واحد 10 ايام مع هاد العياشه هادو، عييت، حيدت تيك توك وعاد دابا رجعت جمعت السفل ليهم وبزاف. كيحيوا ولاد الحرف. وتحية لكم، تحية باش يكون عندك النفس طويل ليهم. راه تحية، راه bonjour ديالكم. حيت مخلصين يخدم. ها انت الله يعطيك الخير. بما اننا حنا كاينين وسط البلاد، كنخدموا بداك ال système ديال اعتزل ما يؤذيك، كنعتزلهم وصافي. صحيح. ولكن النصر ان شاء الله، النصر ان شاء الله لكل الاحرار. قال لك واحد سيحتفل المغرب بانتهاء ملف الصحراء، هل ستحتفل معنا؟ ودي بغيت نجاوبك، قلت له بغيت نجاوبك حشمت. هذوك مجرد هرطاقات، هذيك مجرد هرطاقات. وحنا عايشين في المناطق الجنوبية، وكنشوفوا باللي الناس هادشي اللي في التلفازه ماشي هو اللي في الواقع. صحيح. والمغاربة ملي كنناقشوهم هنا كيكونوا متاكدين باللي هادي مجرد واحد الفترة زمنية كيوكل منها المخزن، كيدير البروباغندا ديال غادي نرجعوا الصحراء، وبعد ذلك ستعود المعاناة وسيعود النضال الصحراوي. والمسألة أكبر من الدولتين، المسألة معروضة على محكمة الأمم المتحدة. السلام عليكم الأخ الريفي. السلام عليكم. سلام الله. غلق المايك ديالك حتى نقول لك تهضر. غلق. فين غادي؟ اش كتهضر؟ السيد كيهضر وانت كتقاطعو. جلس جلس tranquille. كمل اخويا كمل. قلت لك تحية لك الاخ سلطان، واسمح لي بغيت نشير لواحد النقطة الى كان ممكن. تفضل تفضل. نعاودوا مرة نذكروا الناس باللي عندنا خوتنا فلسطين كيعاني، وتحية لك، تحية لك اللي كتذكر ديما بهذه المسالة وعندها ارتباط وطيد بهذا النظام الصهيوني اللي كيحكمنا في هذه البلاد. صحيح. وفين ما ذكرنا الهالك نبقاو نربطوه ديما بخوتنا اللي كيموتوا في فلسطين، وباللي هو عنده يد مباشرة، عنده يد مباشرة في التقتيل ديال الاخوة ديالنا. صحيح. وتحية للاحرار، وشكرا جزيلا الاخ سلطان. تفضل اخي عزيزي، مرحبا اخويا، الله يود. الاخ الصحراوي، انا ما دخلت قلت السلام عليكم نظام. ربي يحفظك خويا الصحراوي، مرحبا بك. والله انا مشكور، والكلام اللي قاله الاخ والله لا صح، فهمت. الانسان لازم يكافح. الشعب الصحراوي راهو صامد، هذاك اللي كيكتب لك فما في التعاريف قول له يا عاد غير في المواقع راكم واعرين، غير في الواقع روح الصحراء الغربية ودير like فما داك الشيء اللي كتبوا قولوا للصحراويين راهم عندك في الصحراء الغربية. ونشكرك الاخ الريفي على المبادرة ديالك. ربي يحفظك، نتمنى لك التوفيق، وشكرا للشركة ربي يحفظك. شكرا خويا الصحراوي، وشكرا خويا المغربي الحر، حياكم الله. غنمشيو نفتحوا المجال لشي حد اخر. دوال العجب حتى الاتساع صاحبي، سير شنو بقى مقابل كير انت.